اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعيني؟ إن شاء الله بصحة وسلامة وخير وعافية. متابعيني، اليوم جيتكم فيديو جديد وفيديو بسيط وكل شيء ما يراد له. شوف متابعين، عندي هذا الصمون الكهربائي، هذا اللي يبقى، هذا انا هواي صار مخليته بالمجمدة. شوفوا هسه راح نسوي حله. شو نسوي هسه؟ هاي الصمونة نقصها، بسم الله الرحمن الرحيم، قصها بهذا الشكل. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف حبايبي، قصها بهذا الشكل ونقلي وارجع لكم هسه. يلا متابعين، شوف قصصته بهذا الشكل. شوفوا شوف، هسه نقلي، اقلي بالدهن ونذبه بالشيره. هسه راح اقلي، هسه ارجع لكم ان شاء الله، اقلي وارجع لكم. هسه متابعين، ذبيت الطاوة على الطباخ، هاي الطاوة ذبيتها على الطباخ، خليت الدهن وهسه راح اقلي وياكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط بالدهن، بسم الله الرحمن الرحيم. ناشف، ما ياخذ اي زيت، ما ياخذ. هسه قليه. هسه قلي متابعيني، ذبيت على الطباخ. شوف هسه قلي بالدهن، وهاي عندي الشيرة مسويتها انا وخليتها بالثلاجة، تعرفون هالشيرة، شيرة او قطر. هسه اكمل ان شاء الله وارجع لكم حبايبي. يلا متابعيني، شوفوا شلون صار، شوفوا ايش قد حلو، واو سمع قرمشة مالته. شوفوا هسه شو نسوي؟ هسه نذب عليه الشيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي الشيرة نصبها فوقه. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا يطلع حاجة ايش قد طيب. شوفوا شوفوا متابعيني، شوفوا القرمشة مالته يخبل صار. يلا، وإذا عجبكم لا تنسون من اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.